السلام عليكم الاخوان والاخوات، نتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. الفيديو ديال اليوم اللي كان على الزلزال اللي ضرب الجزائر بعد هروب الجنرال فهمتي ناصر الجن، واللي كيقولوا دابا راه شنقريحه اللي شنقريحه غيقدم الاستقالة ديالو. هادشي حسب الصحف الجزائرية. قال لك شنقريحه اللي شاف وماشي غير شنقريحه، كنظن انهم كلهم غادي يهربوا، وشنقريحه غيسد موراه الباب، باب الزريبه. ملي كتشوف الاطفال كيهربوا القصيرين، شنو كتسنى من الكبار؟ ما يهربوش هما. واخا انا هاد اللعيبة ديال ان ناصر الجن هرب استبعدتها، حيت كاينه فرضية ديال تصفيات حسابات بيناتهم، فهمتي داكشي اللي كنقول انا. المهم نتمنى الفيديو كما كنقول يكون عجبكم، وانا نتمنى المهم نتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. المهم نتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في الفيديو الجديد ان شاء الله. ما تنسوناش.